ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ صباحكم فل ونهاركم قشطه. دخلوا بقى عليا اولادي كده عايزين حاجه حلوه يا ماما، عايزين حاجه حلوه. طب انا ما عنديش حاجه، اعمل ايه؟ لا مش هغلب ابدا، عندي طبق بلح اللي انتوا شايفينه ده، عملت منه احلى تحليه وافيد تحليه ممكن تاكليها، جميله جدا وبتفكرنا بزمان بقى وايام بقى. ابهاتنا بقى وامهاتنا اللي كانوا بيعملوها لنا، حاجه جميله جدا اللي هي زي العجوه كده بالسمنه البلدي. بس انا كان عندي بلح، فعملت ايه بقى؟ جبت البلح ده وفصصته زي ما انتوا هتشوفوا معايا كده. يعني وصفة جميلة ومفيدة وخفيفة، وتنفع بقى في ليالي الشتاء الحلوة دي كده، وتديكي يعني طاقة مش عايزة اقولك. وساندوتش منها بس كده كفاية جدا، وبيشبع، وحاجة جميلة جدا. وعايزة اقولك يعني عملتي احلى حاجة من ما فيش. بفصص البلح كده زي ما انت شايفة، هفصص الكمية كلها. طبعا بتشيلي بقى القشرة وبتشيلي البذر. شفت قبل كده فيديو بيقولك القشر مفيد ونعمله بالقشر، لا طبعا يا جماعة، انا مش بحب كده. اهو بفصص زي ما انت شايفة كده معايا. ما تنسيش تكتبي لي انت بتشاهديني من اي بلد، ولو لسه ما تعرفيش قناتي، انا قناه من ايد نهى، قناه متنوعه دايما فيها كل جديد. يا رب كده دايما تنال اعجابك. بعد ما فصصت بقى كل البلح، جبت كده بقى الطاسه بتاعتي وحطيت فيها بقى، حطي معلقه الزبده، معلقه السمنه البلدي، ايا كان انت هتحطي ايه، بس بلاش زيت لان هي بتبقى حلوه بالزبده او بالسمنه البلدي. وتقعدي بصي بقى محمر ازاي، وتقعدي بقى تقلبي فيها يمين وشمال، وزي ما انت شايفه كده. حتى الفينو والله اللي عملت فيه كان بايت برضو، انا بقول لك ما كانش عندي حاجه اليوم ده. فعملت بيه، حطيت بقى عليها معلقه قرفه، معلقه سمسم، اي اضافه عايزه تحطيها حطيها، هتبقى تمام وزي الفل. وهتعملي احلى حاجه حلوه وافيد حاجه حلوه، وتديكي طاقه وجميله جدا مما فيش. هنا خلاص بقى كده سيحتها بالسمنه البلدي. هفتح كده السندوتشات زي ما انتم شايفين وهحط فيها بقى. وبعد كده لفتها لهم بقى في ورق الزبده، اللي يعني بعمل لهم شويه حركات. وبألف هنا وشفا، وجميلة جدا. لو عندك شوية بلح بقى قومي اعمليها، عندك عجوة، عندك حتى بلح من بتاع رمضان، طريه كده بفنجان مية صغير على النار واعمليه. ما تنسيش بقى الشير واللايك والكومنتس. دمتم موفقين، دمتم في رعاية الله.